باباك اللي يقول ولد برا معشوق المينورات. ياك مستعرف بلي راجل فين الشيخ وهداك واش نحوس. اش مادام لهنا jamais تبقاو بلا رايس. رايس ندير لك انقلاب في راسك نربط كيكينات. الزول اليوم طحت في مهدي ضرب راسو. هذا غير مهدي وضارب راسو في مخو سبع بصح جاجة.